تصدق لو قلتلك اللي قدامك ده مش بديل الخشب، ده دهانات عادية. الحائط ده مش مكلف خالص في ارتفاع الأسعار دلوقتي. الناس بتبقى عايزة حاجة اقتصادية شوية وبتبقى شكلها برضه جميل. اللي قدامك ده رسم بديل الخشب. تابع الفيديو عشان الفيديو ده هيفيدك جدا. أول حاجة بنبدأ ناخد المقاس. أنا هقولك الأسعار بالظبط وهقولك ممكن تجيب ايه وتعمل ايه علشان تطلع حاجة زي كده بطريقة احترافية. اول حاجة بتبدأ تاخد نقطة في النص وبتاخد 61 سنتي يمين و61 سنتي شمال علشان يديك متر 22 في النص زي ما حضرتك شايف. وبتبدأ تاخد المقاس فوق والمقاس يمين وشمال عشان تحدد على بديل الرخام. طبعا اللوح ده بديل الرخام المصري، ده حاجة ممتازة جدا. هتلاقيه ب900 جنيه وقت نزول الفيديو. طبعا اسعار متغيرة الفترة دي، فانا بقولك هيكون في حدود كذا. انا مش ببيع، انا فني تركيب بس. هتلاقيه في الحدود دي. اللوح بتقطع منه بالسلاح القطر زي ما شفت كده، بتعدي كذا مرة. وبعد كده بتبدأ تراجع على اللوح انت بتقطع كام ملي زيادة، وتشوف بعد كده الوزرة معوج في يعني ايه اللي طالع ونازل في الوزرة. وبتبدأ بالصاروخ تعلم على بديل الرخام الأجزاء اللي طالعة ونازلة في الوزرة، وبتبدأ بالصاروخ تنعمها عشان تمشي مع الوزرة. بتجيب بعد كده على علبة الكهرباء تحط لزق وتحط سيليكون عظم، وبتطبع مكان مفاتيح الكهرباء بطريقة سهلة من غير مقاس ولا أي حاجة. زي ما حضرتك شايف طبعا بتقطع أصغر شوية. وبعد كده لما بتركب والحائط ينشف قبل ما بتمشي بتروح موسع العلبة براحتك خالص علشان ما تفتحش منك فتحة أكبر. فخليك في الأضمن. اللوح ده بياخد 2 سيليكون عظم الواحد هتلاقيه ب120 جنيه. طبعا احنا اللوح ده ادينا 2 سيليكون عظم وخلينا ربع أنبوبة سيليكون عملنا بيها الستيل. يعني الحائط كله واخد 2 سيليكون عظم. بتبدأ بعد كده بتحط بقى اللوح بتاعك زي ما حضرتك شايف. انت كده كده حددت بالقلم الاسود يمين وشمال، فانت حددت مكان اللوح. بتبدأ تثبت اللوح وبتضغط بقى كويس جدا على السيليكون عشان يتوزع تحت اللوح بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. بعد كده بنجيب الستيل بناخد مقاسه وبنقطع بالمقص وبنحط سيليكون عظم تركي شوية اللي احنا سيبناهم حوالي ربع أنبوبة كده، نركب بيهم بدل ما تجيب أنبوبة تاني. بتضغط على شريحة الستيل ديت ب75 جنيه دلوقتي، 5 سنتي. بتبدأ تثبتها وتضغط عليها وبتلزقها كويس. بتلزق يمين وشمال. وبعد بقى ما بتنشف بتسيبها مش أقل من 3 ساعات. بتبدأ بتشيل الستيكر يمين وبتخلي الستيكر الشمال برضك ضاغط على الستيل بالسيليكون لحد ما تخلص الحائط خالص. بعد كده بتجيب معجون وبتسحب الستيل عشان ما يبقاش بارز، لان احنا طبعا مش هنعمل بديل الخشب، احنا هنرسمه فالحرف بتاع الستيل هيكون باين. فانت الافضل تمعجن بقى الستيل بحيث اللي انت تسويه بالحائط زي ما حضرتك شايف كده. طبعا المعجون بيسويه بالحائط وما بيبانش حرف فيه، والموضوع بيبقى امان جدا وصعب يجرح ايد حد. بتبدأ بعد كده تصنفر كويس بعد ما بينشف. طبعا بياخد له حوالي ساعتين المعجون وبينشف. وبعد كده بتجيب بلاستيك وبتحط عليه بلاستيك مط وبتحط عليه اسود بيديك لون رصاصي. الاول هندهن وش بلاستيك مطفي زي ما حضرتك شايف، وهندور بلاستيك نص لامع او ربع لامع بنفس الطريقة. هنحط اسود على البلاستيك بس اهم حاجة الوش الاولاني يكون مطفي علشان المعجون. بتبطن الجزء اليمين والشمال بنفس اللون ونفس الطريقة كده. طبعا الوش الاولاني بيكون دهان بلاستيك مطفي سواء 30 او 70 حسب اللي عندك. وطبعا الجنب ده يبقى اوفر ليك كمان لو انت بتوضف الشقة فهيبقى عندك خامات فهتستخدم منها.
زي ما حضراتكم شايفين الوش ده بقى بلاستيك ربع لمعة او نص لمعة، الاتنين هيديك نفس النتيجة. اهم حاجة يبقى فيه لمعة. دي الارضية بتاعت بديل الخشب زي ما حضرتك شايف كده. وبعد كده بقى لحد ما ينشف البلاستيك بنوسع علب الكهرباء على قد المسامير بتاعة الشاسيه، علشان ما يجي كهرباء يركب او حد يركب ما تتعبوش. بنجيب جليز ده طبعا مادة الديكور بطيئة الجفاف، وبنحط عليها شوية اسود يدينا لون زي الاسود كده، بس طبعا هو بيبقى شفاف. بعد كده هنبدأ نوزع بالرولة مادة الجليز. طبعا احنا بنعملها غامقة علشان تدينا الشكل المطلوب، والأرضية بتاعتها بتكون رصاصي. بنبدأ بعد كده بالسفنجة بتاعة المواعين الخشنة اللي قدام حضرتك، وبتبدأ تعمل شكل الخشب. بتمشي بطريقة منظمة وطولي على قد ما تقدر. حاول ما يتعوجش منك السفنجة علشان تديك شكل زي ما حضرتك هتشوف كده. بتبدأ تمشط بقى المادة الجليز، بتجرح طبعا في الأرضية، بتديك شكل الخشب. بعد ما بتنشف، ودي غالبا بتتساب لحد تاني يوم، بتبدأ باللزق 2 سنتي. بتعمل فاصل 2 سنتي، يعني تحط لزق وتسيب 2 سنتي، وبتبدأ بنفس الطريقة. طبعا بتبدأ من جنب الستيل، بتسيب 2 سنتي جنب الستيل وبتبدأ تشتغل زي ما حضرتك شايف كده. جنب الستيل بتسيب 2 سنتي وتحط لزق، وتبدأ تسيب 2 سنتي، وتخلص الحائط بنفس الطريقة، الجنبين يمين وشمال. بعد كده بنجيب قطعة قماش وبنضغط كويس على الأجزاء. بنجيب دوكو، يعني ممكن تجيب تمن دوكو، مش لازم تجيب كتير، هو بيتباع بالتمن. بتجيب دوكو اسود وتخفه، وتبدأ ترش الأجزاء المكشوفة. طبعا يعني هي مش باينة قدام حضرتك، بس أنا هقرب لك الكاميرا دلوقتي علشان تشوف هي بتعمل ازاي، لأن أنا برش يمين وشمال اللزق زي ما حضرتك شايف كده. برش الجزء اللي على الشمال، يعني كل جنب اللزق أنا برشه علشان يديني تظليل يمين وشمال، واللي في النص تبقى فتحة حاجة بسيطة زي ما حضرتك شايف كده. بترش الأجزاء دي. انت المهم اللي انت بتغمق الأجزاء المكشوفة زي ما حضرتك شايف كده، لأن الخشب كده كده بيبقى غامق فاتح، فالرش دوت لما بيبقى أجزاء غامقة أو أجزاء فاتحة بيديك الشكل المطلوب. بس طبعا مش بتغمق قوي أجزاء عشان ما يبقاش في نقطة سودا يعني. هنشيل بقى كل الاستيكر. هقولك الأسعار وأنا بشيل الاستيكر عشان تبقى عندك فكرة بالموضوع. بديل الرخام اللوح ب900 جنيه، بياخد 2 سيليكون، الواحد ب120، الاتنين ب240. الستيل الواحد ب75، الاتنين ب150. 3 بكرة لزق 2 سنتي، الواحدة ب20، 60 جنيه. 3 كيلو جليز مادة الديكور اللي عملت شكل بديل الخشب ب130 جنيه. يبقى تكلفة الحائط ده 1480 جنيه. طبعا البلاستيكات الدهانات الأولانية دي كانت موجودة، لو انت هتجيبها هتجيب كيلو مط وكيلو ربع لامع. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش اهم حاجة تعمل لايك. لو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله.